السلام عليكم متابعين ومتابعات قناة ميدان. هاد النهار مشيت عند ماما للدار ولقيتها باغا توجد هاد المحيبقه ديال الحباق، بغات تحول هادو اللي déjà نابتين عندها، اللي كانت déjà لاحت فيهم الزريعه وناضو، بغات تحول واحد القبيطات للمحبقه الاخرى اللي حداها. كما شفتوا شي كي تبارك الله كي خلفات هاد المحيبقه ولات زوينة. alors قبل ما كنديروها كنفسو هذاك التراب ديالنا، كنحاولوا نكربلوه، كنخلطوه، نحيدو منه الزبال، الحجار، اي حاجة لقينا فيه من غير التراب كنحيدوها. كنبداو نحركو في هذاك التراب باش يحيا معنا ويعطي مفعول على النبتة. هاد التراب هذا كيتسمى terreau، راه كيتشرى في les pépinières، البلاصة اللي كيبيعوا فيها النباتات. دابا غادي نقصو واحد شوية باش نلقاو البلاصة فين نديرو نغرسو ديك العروشه اللي خرجوا دابا جدادين. كنقصو من le pot واحد شوية بحال هكا. دابا كنمشيو ديك المحيبقه اللي العروشه اللي نايضين، كنحيدو جدر بجدر كما شفتوا، كنحيدو جذوره، كنحاولوا ما نهرسوش ليها العروقه اللي عندها. وكهكا شتيها ما كنبدا نفرقوا فيهم بشوية بلطف باش ما نهرسوش كما قلت لكم العروقه. مزيان تفرقوهم بحال هكا باش كيلقاو اتساع فين ينبتوا عاوتاني. alors كنديروا واحد الحفيره صغيرة بيدينا في التراب ولا بشي اداه الا عندكم، وكنحطوا العرش بشوية، كنخشيوه مزيان وكنديروا عليه التراب. كنعاودوا العامين النبيتات الاخرين اللي عندنا. بهاد الطريقة كتخليو ان هاد الحبار كيخلف مزيان، حيت كيلقى اتساع فين يسرح، واخا تكون محبقه صغيرة، حيت المهم ان العروق يلقاو فين يسرحوا في التراب. وكنردوا البال النبتة ديالنا باش ما كتهرس ليناش، ومن بعد كنكملوا ديك التراب ديالنا حتى تتغطى مزيان، وكنقادوا التراب. المحيبقه ديالنا واجدة، كنسقيوها واحد شوية بالماء، ما كنديرو تراب وصافي. هذه واحد المحبقه اللي هي خالفه، هذه هي اللي كناخذوا منها normalement العروشه بشوية بشوية في المحابق وكنفرقوهم. normalement هاد الوريده اللي كنوريكم دابا، هاد الوريده une fois كيخلف مزيان هاد الحباق وديك الورده كتكبر، كيكون فيها واحد الزريعه اللي هي كنحيدوها من ديك الوريده وكنخليوها تحت الشمس حتى كتنشف، كتيبس مزيان. هي هذه الزريعه، راه هي ملي كتكون الورده كبيرة راه الزريعه واحد شوية، كنخليوها في الشمس كتيبس، ونزرعوها عاوتاني في التراب. هذه بنتي حتى هي كتوجد المحبقه ديالها، شافتنا كيفاش كنديرو حتى هي كدير بحالنا، قالت لك انا ندير بحالك ماما. مزيان هاد les activités يديرهم لواحد الدراري الصغار، حيت كينسيهم شوية من التليفون ومن التلفازه، وكينمي فيهم واحد الرغبة ديال التراب وديال النباتات باش يحافظوا عليهم. ومزيان حتى الدري الصغير يقيس التراب، حيت كيعطيه واحد الطاقة ايجابية وما كيبقاش غير معصب، كيحيد شوية stress. دابا الدراري الصغار حتى هما ولا فيهم stress بحالنا حنا الكبار. مزيان هاد التراب مرة مرة. هنا راه كبات الماء بزاف، خصني بزاف، راه غادي هي c'est vrai، حيت هي عارفه بان راه النبتة راه ما خصهاش بزاف ديال الماء. Et voilà، هادي راه النبتة اللي صاوبات، اللي صاوبنا. صافي، on touche pas، on touche. ما تنساوش ديروا like وديروا des commentaires، ما تبخلوش عليا عليهم، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وتتابعوني دائما في la chaîne وتشجعوني باش يكون ديما الجديد ان شاء الله. وشكرا على المتابعة.